السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في ايبيزود واحد اخر من ايزي توك، احسن بودكاست في العالم. نتمنى تكونوا كاملين بخير، كاملين في احسن حال كما العاده. تاخرنا واحد شويه ولكن ماشي مشكل، المهم هو الكونتينياسيون اللي كاسو راكم عارفين. شكرا بزاف الناس اللي كيسولوني فين هو بودكاست. صراحه الله مؤخرا سجلت واحد على فلسطين وشحال انا كنتقاتل باش نبارطاجيه، والله ما بغى يكتب. ودابا لحد الان تالفه لي كارت ميموار اللي زعما باش عندي البروجي واجد مونطينادي، خصني غير نبارطاجيه. ما لقيتش كارت ميموار ديالو، ما لقيتش داك الكارت ميموار اللي كنت مسجل فيها داك الحلقه. دونك غنخليها تلقاها. دابا غنهضر على واحد الحاجه اللي مهمه واللي كنظن مهمه بزاف صراحه الله، ولكن حتى داك ديال فلسطين داز اللي ان شاء الله غادي تسمعوه غالبا في ليبيزود الجاي ولا اللي موراه، على ما نلقى لا كارت ميموري ولا ما كانش غير خصني نعاودو، حيت فلسطين في الدم. وشي حاجه اللي قضيه ديالنا كمغاربه وكمسلمين وكعرب كل شيء قضيه، يعني ما يمكنش زعما شي واحد يغمض عليها عينه. يعني واحد الحاجه اللي فريمون كتسوي شي حاجه عندنا بزاف، واللي حتى واحد ما خصو يحيدها من الذاكره ديالنا ولا يحيدها لنا من القلب ديالنا. دونك فوالا هادشي اللي كاين. الموضوع ديال النهار باش ما نطولش عليكم هو كما عرفتوا، يلا هادي شي 3 ايام وخرجوا النتائج الباك. بزاف الناس كينجحوا وبزاف الناس كيسقطوا. علاش بغيت نهضر في هذا الموضوع بالضبط؟ ماشي باش نهضر لكم على شنو خاصكم ديروا في الباك المره الجايه باش تنجحوا ولا هادي ولا هذا. هما واحد جوج لي ميساج اللي انسبيراوني صراحه الله في انستغرام. واحد منهم اللي هو شي واحد يسقط العام اللي فات، وقلت له وقال لي خويا انا راني سقطت في الباك، ولكن سميتو سقطت في الباك ولكن نفسيتي ما باغاش تعاود العام الجاي. قلت له زطم على هذاك النفسيه وعاود ما عندك ما تخسر، ما عندك فهمتي. سيرتو في المغرب بنادم واخا ما غاديش واخا غادي يسمح في القرايه ما غيخدمش داك الساعات. مازال مثلا كون كان في شي بلاد اللي كتوازي ما بين الخدمه والقرايه وتقدر تقرا مثلا وتخدم او ميم طون كذا. هذه في المغرب قليل، صعيب انك تخدم وتقرا او ميم طون. دونك حتى الا قلتي مثلا واحد العام غادي تحبس وغادي هي تخدم فيه وتعاود تريفريشي وتقرا ولا شي حاجه، وتشيز ما غديرهاش. انا متيقن انك ما غديرهاش، انا وما كنتش غنديرها في داك الوقيته اللي كانت عندي داك العقليه ديال اوكي سقطت في الباك وكذا. دونك قرا، خاصك تقرا تجيب داك الباك وربي كبير. هذه من ناحيه. والحاجه الزوينه اللي في هذا الميساج هذه هو ان السيد هذا ما عقلتش عليه كاع وما عقلتش عليه شنو قلت له ولا شي حاجه. وكما قلت في انستغرام، بارطاجيت اللعبه في انستغرام. اللي ما عارفوش هو مستر الياس، بيان سور الناس كيتفرجوا هنا كلهم عارفين انستغرام. مستر الياس غير شوفوا راه كنبارطاجي فيه يوميات كل نهار. دونك الحاجه اللي استفدت منها هو ان السيد قراني عطاني درس في انه راه واخا يعني تنسى شي واحد، ولكن راه ما كينساكش هو الا قلتي له شي كلمه زوينه ولا سيبورتيتيه بشي حاجه. قلت له جوج كلمات زطم على ديك النفسيه وكمل. والعام الجاي خذ الباك ديالك. والحمد لله دخل هذا العام وقال لي شكرا اخويا الياس راني نجحت في الباك بسببك وكذا. هذه ماشي بسببي، بسبب المجهود ديالك وبسبب انك تقتي في راسك وانك يعني درتي مجهودك. انت اللي درتي مجهود ماشي انا اللي درت مجهود اخويا. واللي استفدته انا هو انه تقول كلمه طيبه. وهذا واحد من المشاكل ديالنا حنايا كمغاربه نهضر على المغاربه كمغاربه. عندنا واحد المشكل ديال الناس كيجروا اللور بزاف بافكار ديالهم اللي هما كيعتقدوها انها صحيحه، ولا بنصائح اللي هما ما عندهم فيها حتى شي اكسبيريونس بزاف د اللعيبات. هادشي علاش خاصك تكون عازل لونطوراج ديالك بزاف باش يكون واحد لونطوراج اللي كيبوستيك باش تزيد لقدام، ماشي اونطوراج اللي كيردك اللور. كاينه يكون عندك صحابك بيان سور اللي ماشي نفس التوجه بحالك، ما كنقولكش بعد منهم ولا قلب عليهم ولا شي حاجه. حنا الحمد لله دون تو لي كا يعني ما خاصناش نكونوا خايبين، وتا يعني لا ترابينا لا الدين ديالنا كيحتم علينا نكونوا خايبين اونفير الناس اللي قراب لنا، لا. ولكن ما نتشربش منهم واحد النوع ديال الافكار الا ما كانوش كيانتريسيوني فهمتيني. دونك نكونوا زوينين اونفير هاد الناس، ولكن ما نتانسبيراوش بهم. ديما فاش نكون كنهضر معاه ويبقى عليا البلاد ما فيها والو، حتى شوف فلان قرات هذا، وحتى نقول له حبس اخويا هذاك انا فهمتيني. ولا ما تمشي ضروري تقولها له هو، تقولها لراسك انت. تقول شوف هو بدا يهضر داك الهضره اللي انا ما كتعجبنيش، دونك شنو غندير؟ كتدخل من هنا كتخرج من هنا. شحال من واحد في عائلتك
يقدر يكون انت في خوتك، يقدر يكون انت والديك، يقدر يكونوا صحابك اللي كيقولوا لك شي هضره انت ما مقتنعش بها كاع وكتسمع له وتقول لها سيرتو قال لك مغربي بصح فري والله الا عندك الحق انت عندك الحق كيصدرك بها. دونك حاول تصدر، دخل من هنا وخرج من هنا، حيت ما يمكنش نكونوا خايبين مع الناس كاملين والمجتمع ديالنا باش نكونوا حنايا زعما راه حنا طوب كنبقاو انت تقدر تفهمها غلط وتقدر توصل لذاك النيفو ديال انا مثالي، انا واعر، انا زوين، في حين انت ماشي مثالي، انت ماشي واعر، انا ماشي مثالي، انا ماشي واعر، هذاك وداك المثاليه غتخرج عليك وتردك انت كتظن راسك احسن من الناس الاخرين. لا، خليك ديما في الوسط ديالك، الوسط ديالك means a lot. هذا هو الدرس اللي تعلمته، هو انك تقول شي حاجه زوينه لبنادم وتبوستيه، ما غتخسر حتى شي حاجه، راه كانفيستيسمون ا لون تيرم درتيه، وبيان سور اجر عند سيدي ربي كيتقيد لك. انا قلت لك بنادم برافو عليك، هاد اللعيبه زوينه، وهاد اللعيبه انت حتى العكس ديالها. يعني الا كان بنادم ما يدير شي حاجه خايبه غتقول له نصيحتي لك حبيبي شنو راه هاد اللعيبه هادي تقدر تودي بك لهادي وتودي بك لهادي، فوالا تبين له زعما الطريق الصحيح. الا كنتي انسان مثلا اكسبيريمونتي في شي دومين ولا في شي عندك شي اكسبيريونس شي حاجه، ولكن الا ما كنتش اكسبيريمونتي بامكانك تشدك بنادم تقول له اجي نديرو انا وياك، غوشيرش على هذا البلان واش يسلكك ولا ما يسلككش، باش يحس براسو انفولد في القرار، ماشي جا واحد خونا فتح عليه القرار وما اقتنعش به. الميساج الثاني هو التيتر ديال هذا البودكاست هذا، واللي خلاني نفكر بزاف، وهو خويا الياس انا ما نجحتش في الباك، واش نكمل قرايتي ولا نخدم باغ انترنيت؟ سورتو كو انا كنخدم باغ انترنيت، سمحوا لي راه وجهي ياكلني والله الا وجهي كامل كياكلني. دونك الناس اللي في سبوتيفاي داكشي الله الا سعداتكم، ما كتشوفوا هاد القمقام مالنين منه، طلعت لي في راسي باقي ما نطلب شي كاميرا لقاني كنشوف فيا، ما علينا. دونك الميساج الثاني كما قلت لكم الخوت هو انه السيد صيفط لي ميساج قال لي واش نكمل، انا خدام باغ انترنيت، كندير صريف باغ انترنيت وما خديتش الباك، واش نكمل ولا ما نكملش؟ وهذا سؤال صعيب بزاف. علاش؟ لانه كي ندير نفسر لك، حنا كنبقاو في المغرب، حنا في المغرب ضروري ومؤكد انه انا بالنسبه لي رايي الشخصي ضروري تكون عندك ايدوكاسيون. اولا في المغرب ضروري يكون عندك باك بلوس كيلكو زاني، فهمتيني، واخا على الاقل باك بلوس دو. بالنسبه لي انا هذه حتميه خصها تكون عندك، ما نتناقشوش عليها، حاجه ضروريه. علاش؟ لان يو نيفر نو وصل، ما كتعرفش الظروف اللي تقدر توقع لك، اي ظرف يقدر يوقع لك، فهمتيني، تقدر طاح من السما، فهمتيني، ما تصبح غدا ما كيعرفك حد، ما كتعرف طيح على راسك، تمشي لك الذاكره تبقى عارفه انك فهمتيني تنسى انت شكون نتايا، ولكن تخرج تقلب على خدمه يلقاو عندك ورقه فيها الباك، ورقه فيها ديبلوم مثلا ديال ولا قريتي في لافاك ولا عندك جو سي با، فهمتيني. دونك هذا البلان هذا مفيد، سافو دير كو هذا السيد راه عنده واحد المينيموم ديدوكاسيون، هذه من ناحيه ديال انت طحتي من السماء بوم، فهمتيني. الا ما طحتيش من السماء وانت عارف راسك، بامكانك تخدم مثلا ولا تدبر في خدمات متواضعين، ولا تخدم جو سي با في اي خدمه اللي تقدر تقبل على داك النيفو، ولا انت اللي اي خدمه اللي تقبل عليها انت. كانوا خدامين عندنا مشتين داك الساعه تاع يقول لك قبلوا على داك النيفو، ما حنا مساكن كنقبلوا على اللي جاب الله باش نحركوا الرويضه. دونك الحاجه الثالثه هي انه تقدر تكون باغي تخدم في الانترنت، ولكن انت ما عندكش واحد المينيموم ديدوكاسيون، حيت ليدوكاسيون واحد الحاجه ضروريه ليك انت كانفيستيسمون تانفيستيه في راسك. كنهضر على ليدوكاسيون اللي هو التعليم، ماشي ليدوكاسيون اللي هو التربيه، فهمتيني. التعليم انك تقرا في كوليج وتقرا في ليسي وتطلع لافاك ولا ليستيا ولا شي حاجه، كتعرف واحد المناهج، واحد الطريقه ديال التدريس، واحد الطريقه ديال التدريس كدوز، ممكن ما يكونوش 100% افكتيف، ولكن باش نكون واقعيين، واحد اللي دايز بهاد لي ستيب هادو ضروري الا حطينا هو واحد مسكين ما داش بهم هاد لي ستيب هادو وحطيناهم في نفس البوان ديال مثلا يقلبوا مثلا هي على خدمه، حيت حنا كنقراو باش نقلبوا على خدمه 100%. هذه اول حاجه نفكروا فيها، واللي كيزرعوا فينا والدينا، واللي كيزرعوا فينا المجتمع، واللي كيفكر فيها اي واحد بعدا في الاول قبل ما يفكر انه يقدر يخدم راسو ولا شي حاجه، ولا يدير مشروع ديالو، ولا يكون اونتربرونور ولا شي حاجه. دابا اونتربرونيا ولات على مود، ولكن قبل هذا هو
لابد، فهمتيني. دونك كي ندير انا نقارن هذاك السيد اللي عنده مثلا باك، ما تقدرش تقارن واحد عنده باك حتى بواحد عنده نيفو باك، فهمتيني. اللي كيكون عنده نيفو باك وباك راه بحال واحد نجح واحد سقط، بجوجهم قراو. ممكن هذاك اللي عنده النيفو باك قرا احسن من هذاك اللي عنده الباك، ولكن هذاك اللي عنده الباك كيبان هنا ما كيبانش كاع في الكاميرا، كيبان هنا، وداك اللي كتلقى عنده نيفو باك كيبان هنا. هادو غير واحد لي ستاتيو تفرضوا عليك في المجتمع، هكا خاصك تاخذهم وسالينا. عاد زيد عليها الناس اللي ما قراوش مساكن، مثلا خارجين من التاسع ولا شي حاجه، ما كيتقارنوش كاع بواحد عنده باك بلس 2 ولا شي حاجه مثلا في سوق الشغل ولا شي حاجه. مع العلم انك تقدر تلقى شي واحد سمارت وذكي وولد عائله وهادي. دونك هادي من ناحيه كتبروتيجي راسك الا خديتي الباك ديالك وكان عندك الاخر. ومن ناحيه اخرى هاد الشيء في التروا، يعني في ان خاصك ضروري تاخذ، يعني الا بغيتي تخدم مثلا باغ انترنيت، كنظن انا شخصيا كنظن انه الا كنتي فايت بيان سور بزاف لي زوبورتونيتي دابا كاينين باغ انترنيت، كاين بزاف الناس اللي كيخدموا باغ انترنيت ما محتاجين لا ايدوكاسيون لا حتى شي حاجه، كاين بزاف ديال الامثله ديال الناس اللي ما قراوش كاع ودايرين في الانترنيت شي حاجه. ولكن انا الناس اللي كاتيريوني بزاف وكنشوف بزاف وكنتبع زعما الصراحه الله، ماشي ما كنتبعش، كنتبع كاع الدراري اللي كيهضروا في الانتربرونيا والدراري اللي كيهضروا في كلشي كاع لي دومين كنتبعهم، لا داعي ديك الاسماء كلهم كنتبعهم وكنشوفهم ونقدر نعرفهم واحد بواحد، فهمتيني. حيت عندي صحابي كل واحد في دومين خدامين باغ انترنيت، ولكن كلهم عندهم دي كارير زوينين، فهمتيني. كلهم قراو قرايه زوينه، كلهم كان عندهم واحد ماشي المينيموم الماكسيموم ديال ليدوكاسيون. وهاد الدراري هادو السر ديالهم علاش، وفيهم اللي صغير بزاف، فيهم اللي صغير، كاين اللي فريمون ماشي، ملي كنقول صغير بزاف ماشي صغير، المهم كاين فيهم اللي صغير فريمون بزاف تحت 20 عام، وكاين اللي 22 23 24. علاش كنحترمهم؟ حيت فريمون عندهم ايدوكاسيون واعره، فهمتيني، وما بغاوش يطلقوا منها حتى وصلوا لواحد النيفو واعر. ولكن داك البوفوار ديال داك الخدمه اللي عندهم اللي مشاو فيها بعيد جايه حتى من ليدوكاسيون. نهضروا على حاجه بسيطه بزاف، كيكون عندك منهج نقي كدير التعامل مع داك الخدمه، ياك انت مولف كتبلاني قرايتك، كتبلاني الدبلوم فلان كتبلاني كدير تحفظ، عندك بزاف د المقررات. الا تحت لك انت خدمه اللي ما عارفهاش خصك يلاه تعلم لها وكذا، غتكون عارف كي غدير تعلم لها. مثلا سيبوزون مثلا جو سي با شي دومين غادي تعلم له باغ انترنيت، لقيتي مثلا اكس كيهضر على فلان فلاني ولا شي حاجه وبغيتي تتعلم مثلا، كي غندير نتعلم انا داك المنهج انت اصلا ما عندكش، ما كتعرفش المنهج، كيسحابك كتمشي تقلب كتبقى تفرج فيديوهات وتعرف كاع داكشي اللي خاص، وفي التالي كتولي كتعرف كاع المشاكل ديال ديك الحاجه وكاع هادي وهادي، كتقول له ولكن صبر هذا خاصو انفيستيسمون، نمشي نسمع كاع الفيديو ديال لي زانفيستيسمون، ولكن هاد خونا قال راه كاين واحد المشكل في بلاصه فلانيه، يقدروا يقبلوني هنا يقدروا ما يقبلونيش هنا، كتمشي تسمع داك كتبقى تشوف المشاكل، بالتالي كتساتيورا كتسمح في داكشي. في حين اللي بيان ايدوكي واللي عنده واحد المنهجيه اللي يقدر يتبعها غادي يمشي يقول ويت خاصني نعرف لي زانفورماسيون دو ا زد بعدا لا ستيبس اللي خاصني نمشي عليهم، كيمشي يقلب على ستيبس يمشي عليهم. شنو اول حاجه كيدير؟ كيبدا باول خطوه اللي هي السهل، اللي موراها بيان سور كيتعلم وكيطيح وينوض، ولكن عنده واحد المنهجيه اللي مشى اللي غادي عليه. الا دار الغلط ما كيعاودوش، علاش؟ لان في الماط في الامتحان الا درتي غلط كيصححوا لك، راه داك الغلط ما يمكنلكش المره الجايه تعاود، الا عاودتيه المره الجايه يو ار دام، فهمتيني، راه ما غاديش تغير النتيجه، ما يمكنلكش 1 زائد 1 تردها 3، 1 زائد 1 كتساوي 2، باش تغير 3 باش ترد 3 خاصك تغير شي رقم، تزيد ولا تنقص شي رقم ولا شي حاجه، فهمتيني، خاصك ترد 2 زائد 1 ولا 1 زائد 2، يعني خاصك تغير هنا باش تغير اش كيقولوا الافعال باش النتيجه تغير، داكوغ. دونك وكنظن والله اعلم الناس اللي يكونوا عاوتاني فاتوا القرايه لهيه، الناس اللي كانوا عندهم دي كارير يعني كانوا خدامين في دي بوزيسيون، حيت كاينين دراري اللي كانوا خدامين في دي بوزيسيون زوينين، هادوك تيكون عندهم منهجيه هاربه كاع اصلا، هذاك تحطو في اي دومين يربح له، هذاك ديك الساعات كيبقى يشوف شنو الدومين اللي يدخل له فلوس بزاف ولا اللي يقدر ينفيستي فيه الفلوس اللي عنده ولا شي حاجه، فهمتوني. مع العلم ان بزاف ديال لي دومين في الانترنت كيخصهم دي انفيستيسمون اللي هما
زعما مقدور عليهم، ماشي شي حاجه فريمون واو اللي ما ماشي 10 المليون 20 مليون. تقدر من جو سي با من 1000 درهم حتى ل 5 المليون، على حسب. الا كنتي موظف وعندك 5 المليون راه تقدر تانفيستيها في بزاف ديال الدومين اللي كاينين. الا انفيستيها كوم يلفو تقدر في عام واحد تولي عندك بها كارير واحده اخرى وحياه واحده اخرى. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا حسيتوا بالحلاوه ديال شنو بغيت نقول لكم. يعني هذاك اللي عنده واحد المنهجيه اللي يقدر يمشي عليها، هذيك المنهجيه ما جاتش من والو، راه جات من قرايه ومن اكسبيريونس ومن داك الكارير اللي شحال انت كتبني فيها. يمكن لك تعوجها هكا وتعوجها الجهه اللي انت باغي، فهمتيني؟ دور البارابول للبلاصه اللي باغي انت تستمتع بها، ما تبقاش جالس انت في قنت واحد. هادشي اللي كانت عندك ديك الفيزيون. اسكت حيت خاصني نقول لك هذه هي الحلقه اللي غتردني للقدام باش نقول لك بلا واخا تكون تخدم باغ انترنيت، خذ الباك ديالك وحاول تقرا داك العامين، حيت 3 سنين سافا با فير اون غران ديفيرونس في حياتك ولا تاخذ لك شي حاجه من حياتك. اون بليس دو سا كيما كنقول لك، نعطيك المثال بالبلاد اللي انا فيها، راه امبوسيبل يكون شي واحد كيقرا فول تايم، كلهم تيقراو وتيخدموا او ميم طون. كون كانت هاد اللعبه في المغرب كانت تكون واعره بزاف، غتكون زوينه ديال بصح، ولكن كانت تبرودوي اكبر عدد لي سالاري. ومازال دابا بلا اصلا حنا الحمد لله عندنا مشكل ديال الشغل، دونك ما كاينش كاع لي سالاري. حيت منين كتدخل لذاك، وهذه قصه عشتها بيرسونيلمون، منين كتدخل لعالم الشغل كتولي صعيب عليك انك تقرا، حيت هنايا مازال ستركتور مديوره انك تقرا وتخدم او ميم طون، فهمتيني؟ الا عيطتي غير الخدمه قلت لهم انا قاري غدا قدو يتسامحوا معك، ولكن في المغرب خدام فهمتيني؟ راك خدام، دونك صعيبه. دونك القرايه انت شحال عندك كاع فيها، انا نمشي معكم افون كاع. شنو كاع الصعب كاين؟ لافاك بامكانك تمشي تجلسي في سميتو في الكافي ديالها وتجلس تخدم النهار كامل، ما كاين ما يدار في لافاك. لافاك تمشي تحضر الدروس، هنا النص ديال العالم ديالكم ما كتحضرولوش، فهمتيني؟ دونك عندكم الوقت الكافي. الا كنتي كتكرد وباغي تقرا راه تقرا هنا وتقرا هنا وتخدم هنا. الا كنتي مثلا دير ليستيا صعيبه في الحضور وكذا، هادي تمشي تحضر وكذا، وهادي علاش ما بغيتش نفوت لافاك ولا ليستيا؟ حيت فوق هذا الشيء الناس كيكون عندهم واحد النيفو ديال الوعي كبير اللي ما نقدرش انا نهضر عليه، و كنظن they know what they need، فهمتيني؟ ماشي ما نقدرش انا نزيدهم شي حاجه من عندي ولا شي حاجه، بالعكس انا ناخذ من عندهم. يعني واحد الناس اللي وصلوا واحد لو نيفو اللي هو فريمون محترم ويكون واعر في التفكير كذا، لا يعني ان ما كاينش ناس اللي فايتين لافاك ولا عندهم ديبلوم كبار واخا هكاك ما واعيينش بهذا الامر هذا، واللي هما كيساهموا في انهم يردوا هذا الشيء. لا ما كاين لا قرايه، ما درنا والو بالقرايه، ما والو. يعني كاين واحد الكوتي نيجاتيف، ولكن لا بليبار الناس كيكون اتليست عندهم واحد الكارير، واحد الباجاج واعر في دماغهم. دونك ما علينا. ليستيا ما عندكش الوقت، عندك الوقت خويا. ليستيا ما كتقراش فيها من 12 ل 8 الليل، كتقرا فيها من نص نهار واخا كل نهار باقي لك عرفتي شحال من ساعه، باقي لك 500 مليون ساعه. غتمشي غتشد واحد 4 سوايع في النهار، 5 سوايع تانفيستي فيها كل نهار، بوم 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 هكا وهكا. هادشي الا بغيتي توازن ما بين خدمه في الانترنت وقرايتك. دونك عندك عامين غدوز بوم، فهمتيني؟ وإلا مشى داكشي بالتوازي، ايماجين الاحساس اللي يكون عندك وانت جالس كتاخذ. انت خديتي باك وانت مثلا خدام باغ انترنت، كتدخل صريف باغ انترنت، وانت خديتي مثلا ديبلوم فلاني وانت خدام باغ انترنت. وعلاش ما تاخذ شي حاجه ريليتد بداك الشيء اللي انت كديرو كاع وانت خدام باغ انترنت؟ تمشي تقرا برا وانت خدام باغ انترنت، توصل لواحد النيفو اللي تقول لا انا ما بقيتش باغي كاع نكمل هادشي، فهمتيني؟ غنبقى انا خدامي باغ انترنت ونكمل في الكارير ديالي كومسا. هادشي اللي كاين. دونك الخلاصه ديال هادشي اللي حاير ما بين الخدمه والانترنت، شد اخويا ما بين الخدمه في الانترنت والباك، شد اخويا الباك ديالك عاد اجي نتفاهموا. واخا شد الباك ديالك بكاع داكشي اللي حيت يو نيفر نو اخوتي، غدا بعد غدا يطيح شي قمر صناعي ما بقاوش كاع مكونيكتين باش تخدم. شنو غدير؟ خصك ديك الساعات شكون اللي ياكل طرف الخبز؟ النجار، السودور، البلومبي اللي هاندي فهمتيني؟ اللي كيحرك يدي. اما اللي عنده شي حاجه في دماغه ولا عنده شي اكسبيرتيز راه خدامي كيجيو ويمشيو.
هانتوما شفتوا دابا في هاد الوقيته فاش كان جا الوباء وكذا وهادي راه شكون خدموا واحد الناس، ما كانش شي واحد كيتفكر فيهم، ولا كانوا الناس كي يحسبوهم غير لوكس. هما صحاب الدليفري لي ليفغور كانوا هي ان لوكس، ولاو بسبب اللعيبه. ما خصنيش نطق سميتها باش ما يطلعش شي ريستريكشنز ولا شي حاجه، بسببها ولاو هما ان نيد، فهمتيني؟ ولاو بوزوان حقيقي. الا ما كانش هو ما تقصيش، ما يوصلك حتى شي حاجه للدار، لا تقضيها لا هادي لا هادي لا هادي. فوالا هادشي اللي كاين. الدراري ديروا مجهود، ليدوكاسيون راه واحد الحاجه واعره ديال بصح. غادي تقرا، غادي تحس براسك عندك واحد لاباز ديال لي لونغ، ديال التفكير المنطقي، ديال بزاف د اللعيبات. غادي تحس براسك انك عندك واحد لاباز اللي واقف عليها. بغيتي تتعلم اون لونغ، كيكون عندك الروبير فين كتروبيري راسك. كيكون عندك شويه الفرنسي، قراو الفرنسي ديالكم اللي كيقريوكم في المدرسه، قراوها. ما عنديش مع الفرنسي، ولكن ماشي المهم ماشي كلغه. اللغه ما كتحيي ما كتقتل. المهم كلغه عندك موضوع اخر على اللي كيهضر بها كيسحبوا راه كيترسموا ولا شي حاجه. تعلموا لونجلي، تعلموا اللغه العربيه، وراكم تما كدو هادي، وديروا مجهودكم، راه الله يرحم لكم الوالدين. خليوا لي الراي ديالكم في هادشي اللي قلت لكم، واش متفقين ولا ما متفقينش. ونشوفوا ان شاء الله في ليبيزود الجاي ايزي توك. راكم تما كدو هادي. بيس.